أوروبا تسجل ارتفاعا قياسيا في إصابات الحصبة والسعال الديكي لعام 2024. أعلنت منظمة الصحة العالمية عن زيادة لافتة في حالات الحصبة والسعال الديكي بعدة دول أوروبية. تجاوز عدد المصابين بالسعال الديكي 298 ألفا لأول مرة في تاريخ المنطقة. أوضح التقرير أن حصيلة إصابات الحصبة تجاوزت 127 ألف حالة خلال العام. أكدت المنظمة أن ضعف الوعي باللقاحات وانتشار الشائعات يدفعان نحو تفاقم الوضع الصحي. سجل إقليم فلاندرز قفزة بعدد الإصابات تضمن تضاعف أرقام السعال الديكي بالمقارنة بالأعوام السابقة. حذر خبراء الصحة من مخاطر انخفاض معدلات التطعيم، مؤكدين ضرورة الاستمرار في برامج التحصين.